خفيف ظريف. غنوريكم عجبنا خبز ديال القمح، عرفتي كيجي في الساندويشات زوين بزاف. تعجنيه بالقمح وشوية ديال ال force، درت بطاطا مقلية، شوية الصوصيص، fromage، فلفله، الزيتون، les sauces. عندي sauce algérienne او sauce barbecue على حسب الاختيار، بغيتو الحار بغيتو كلشي. صافي وغنعمرهم. عرفتي راه كيجي خطير وغزال بزاف بزاف بزاف، نتمنى تجربوه. هاي وصفه خفيفة، عشا خفيف دغيا دغيا لوليداتك، اولا ساندويشات بحال هكا ملي يبغيو يمشيو للمدرسة دغيا دغيا. يلا انا دابا غادي نصوبهم ونبريسيهم ونوريهم لكم. البنات ها هو الساندويش اللي قلت لكم بالقمح. راه كديروا القمح مع شوية ال force، شوية الخميره، الملحة، كديروا الماء، كتجمعوا العجينة، ما راك عارفين تدلكوها مزيان داكشي، كديروها كويرات وكتطلقوها، كترقيوها، ترقوها باش ما تكونش غليظة فيها البابه. شوفوا تبارك الله كي كيجي. انا بريسيتو ها هوايا عامر كيف قلت لكم، كيجي زوين وغزال وعشيوه خفيفة ودغيا دغيا تصاوبيها. كنتمنى تعجبكم هاد الفكرة وتجربوها. يلا بسلامه عليكم.